بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا تعريف بشيخنا الفاضل الشيخ عبد الوكيل عبد الحق الهاشمي إن شاء الله. اسم حضرتك يا شيخنا؟ عبد الوكيل بن عبد الحق بن عبد الواحد الهاشمي. طيب فضيلتك نبغى بس نتعرف على مسيرة فضيلتك في طلب العلم. أنا طلبت العلم من الوالد في المسجد الحرام لمدة 35 سنة نحن ندرس الحديث. ما شاء الله، الله أكبر. ثم قرأت على سلطان محمود وهو قرأ على شيخ عبد الحق أفغاني وهو قرأ على سيد نزير حسين. ما شاء الله. فالوالد قرأ على محمد حسين بطالوي وهو على سيد نزير حسين، وقرأت على عبد السلام بستوي، وقرأت على عبيد الله الرحماني وهما تلميذان الشيخ عبد الرحمن مبارك بوري، وهو يروي عن سيد نزير حسين. هذا في كل العلوم شيخنا، في حديث الحمد لله. أكثر ما أخذت عن الوالد. نعم. أخذت السياح وأخذت مستدرك حاكم وأخذت إيش اسمه ده كتب الحديث، يعني ما ترك شيئا طرفا منه أو كاملا. الحاصل ما تركنا الشيخ حتى إيه. حضرتك مواليد مكة شيخ؟ لا، مواليد إيش؟ مواليد الهند. ما شاء الله، ما شاء الله. مذهب فضيلتك يعني؟ أنا سلفي. المذهب حنبلي أم سلفي؟ نعم، بارك الله فيك. أي. طيب شيخنا، يعني لقياك ورحلاتك للبلاد كانت إلى أين مثلا؟ أنا في طلب العلم وفي نشر العلم. أنا سافرت إلى مدينة فاس لكي ألتقي بالشيخ تقي الدين الهلالي. ما شاء الله، ما شاء الله. وقابلته. ما شاء الله. وزارنا في دار الحديث دار الأرقم ما شاء الله شيخ أحمد شاكر. الله أكبر. وقرأت عليه حديث واحد. ما شاء الله. أي. طيب شيخنا، استجزت منه يا شيخنا على هذا؟ لا، بس قرأت عليه لأنه كنا في الدرس وهو زارنا والوالد قدمه وهو جلس. التقلت بالشيخ محمد نجيب المطيع يا شيخ؟ لا. طيب رحلاتك في نشر العلم لأي البلد انتقلت؟ احنا عارفين الفترة الأخيرة دي إن حضرتك انتقلت. أنا في الهند كثير رحت. ما شاء الله. نعم. وإلى مصر وإلى قطر. إلى مصر رحت، إلى قطر رحت، إلى الكويت رحت، والآن جيت في الشرقية. ما شاء الله. ولي دروس في مكة في بيتي. نعم. والحمد لله. طب وصاياك يا شيخنا اللي طلبت العلم زي حالتنا كده، يعني مبتدئين، يعني نمشي ازاي على الطريق؟ كيف يعني؟ وصايا حضرتك لينا، يعني ازاي نبدا في لطلاب العلم؟ طلاب العلم في الفقه وفي الحديث، يعني لا سيما انا اهتم بالفقه يعني. من جد وجد. في كل شيء. في كل شيء. سؤال أخير يا شيخ، عمر فضيلتك الآن؟ أنا أظن الله أعلم 76 78. بارك الله في عمرك يا شيخ وفي ذريتك الطيبة. شيخ الله يسلمك. الله يكرمك. هناك شائعة أنك أنت تتقاضى أجر على تعليم الحديث، هل هذا صحيح؟ من قال لك هذا؟ قيل هذا صيغة تمريض. لا إنه الحمد لله يعني إبليس خلف أولادا قال وقيل. كم لكم؟ احنا ردنا نستوصف. نتكلم عن الحياة الاجتماعية، كم لكم من الأولاد؟ أنا عندي 6 بنات و3 أولاد وكلهم جامعين وكتاب والسنة. ما شاء الله، الله أكبر. الله يسلمك. لكم حتى في أيوة كثير مؤلفات زي اذكر لنا، لابد من ذكرها، لابد من ذكرها يا شيخ. إنعام الباري في معجم أحاديث شيوخ البخاري. ما شاء الله. مطبوع شيخنا؟ لا، نعم. هذا كتاب نفيس. يطبع إن شاء الله. طب يا شيخ دي لابد يعني لو سعينا عناية الباري في ضبط مواضع أسماء الرجال في صحيح البخاري. تمام. هذه كتب مهمة يعني نحتاجها احنا الآن. 25 مجلد. ما شاء الله. 25 مجلد تؤلفه ولم يطبع. ولم يطبع. يسر الله طبعه يا شيخ، يسر الله. ايه تاني يا شيخ من الكتب؟ ها؟ اذكر لنا كثير التاريخ الآن أنا مع كبر السن أنسى. ربنا يحفظه. هل من أتاكم إلى بيتكم يا شيخ يقرأ ولا ما يقرأ؟ يقرأ إذا كان في مجلس. حضرتك في حي ايه في مكة شيخ؟ في الشرايع. الشرائع. الوالد له كتب
طبعا مسند الصحيحين ومصنف الصحيحين، وله 3 شروحات في البخاري، وتفسير القرآن بالقرآن. مطبوعة؟ لم ييسر الله. نسأل الله التيسير، يكون هذا اللقاء سبب في الخير يا شيخ إن شاء الله.